السلام عليكم خوتي، مرحبا بكم في فيديو جديد على قناه دي اس ان دي زد. ان شاء الله كامل تكونوا لاباس. اللي مازال ما اشتركش في القناه تشترك ويفعل الجرس ويدعمنا باللايك باش يلحقك جديد تاع الجزائر وتاع العالم كامل. جينا نحكيو على غلق الجزائر المجالها الجوي امام الطائرات العسكريه الفرنسيه اللي هابطه المالي الجوي هذوك اللي عندها 4 سنين وهي تفوت من وقت السلطه اللي فات جماعه العصابه كما يقولوا. الرئيس السابق وعطى لهم الاوتوريزاسيون. اليوم قلنا في فيديو قبل باللي الجزائر قفلت المجال هذايا. اليوم حركه هذيك الارصاد تاع الملاحه الجويه هذه بالساتيليت وكذا رصدوا الطائره الفرنسيه هذه اربيس 330 243 كيفاش الحركه نتاعها في السماء، كيفاش وصل البحر وعاودت دارت. دوك نعطيكم الفيديو تاعها، شوفوا الفيديو خاوتي واستشفاو كيما نستشفى انا خاوتي. نعطيكم الفيديو مع بعض خاوتي. شوفوا لهنا اللقطه خاوتي كيما هذيك اللي مالفين نديوها تاع الضحك هذيك تاع طيحي طيحي. لهنا دوري دوري، هاي دوري دوري ان شاء الله ثاني طيحي. ماناش باغي نقتلوا الناس اللي فيها مي نقولوا دوري دوري في بلاصه طيحي طيحي. هذا هو الفيديو اللي راكم تشوفوا فيه خاوتي. داولوه بزاف في مواقع التواصل الاجتماعي واستشفاو الناس كامل استشفاو. هذا على جال القرار تاع ماكرون هذاك، ماشي القرار التطور تاع ماكرون على الجزائر. هاهي دومي تور للدار. هنا الدوير الاخر تاعها نورمالمون. هاي ديجاج. هذا هو الفيديو خاوتي. اللي مش مشترك اشترك ويدير لنا جيم وبارطاج الفيديو. سلام خاوتي.